اهلا ومرحبا بكم في فيديو جديد. ال programme اللي غادي نديرو اليوم سميتو reverse integer. ال programme كيقول خصك تكون عندك واحد ال fonction سميتها reverse، وهاد reverse هادي غتاخد واحد ال entier x. هاد ال entier x c'est un entier de 32 bits، ça veut dire انه غادي يكون في ال mémoire كيتغوبريزونطا 32 bits. وغادي الهدف ديالنا هو اننا ندير له reverse ونرجعو comme solution. Donc مثلا الا كانت عندنا 123 خصنا نرجعو 321، الا كانت ناقص 123 خصنا نرجعو ناقص 321، وانت غادي 120 خصها ترجع 21، حيت 120 تولي هي 0 2 1 في العكس، وديك ال zéro في الاول كتحيد، donc كتولي 100 كتولي 21. Les conditions اللي كيقولوا هو انه الا قلبنا العدد اللي عطاونا وفات هاد 32 bits، donc شنو خصنا نديرو؟ خصنا نرجعو zéro. ولكن كيقول لك aussi انه واخا انه ملي تقلب ما غاديش يبلونتيك ال PC. يعني اما imaginons انه درتي واحد العدد اللي اكثر من هاد l'intervalle هذا ولا اقل من هاد l'intervalle، donc غادي تولي كيتغوبريزونطا ب 64 bits. قال لك l'environnement il représente 64 bits، c'est OK، donc ما غاديش يبلونتي. Donc voilà، انا كنبريزونتي جوج تاع les solutions. ال solution الاولى اللي OK نستعملوها 64 bits هي ماشي la meilleure performante، والثانية غادي نوريكم هي اللي الفكرة نتاع هاد الفيديو هادي. Voilà، donc اجي نشوفو كيفاش نديرو ليها. Donc اول حاجة غادي نشوفو جوج شنو هي 32 bits. اقل عدد هو ناقص 2 à la puissance 31، ça veut dire هي هاد العدد هادي ناقص هاد العدد هذا كامل. انا هاد العدد غنحاول نبريزونتي ليكم بجوج تاع les parties. عقلوا على هاد جوج تاع les parties، هاد العدد هذا 8 وهاد العدد هذا 7. Voilà، donc عقلوا انه الفرق ما بين هنا وهنا راه غير هاد 7 وهاد 8 هذا وهاد العدد هذا راه c'est la même chose. Donc اجي نشوفوا ال solution الاولى اللي غادي يديروا اغلبية الناس. Donc غادي تكون 1 2 3. بغينا انه نقلبوها، اش كيديروا؟ غنديروا واحد الطابلو 1 2 3، ومن بعد غادي نديرو ليه reverse 3 2 1، ومن بعد غادي نديرو ليه join باش يولي string 3 2 1، ومن بعد هاد string هذا تولي شنو؟ Entier. غادي نديرو لها ال parsing un entier 3 2 1، وهذا هي ال solution. الا كان عندنا négatif مثلا ناقص 1 2 3، خصنا نشدو هادي نحطوها في شي variable، نقولو is négatif انها true، و une fois نحطوها is négatif égale true نحيدو هاد ال négatif هذا ونرجعو غير 1 2 3، ناخدو la partie positive ونديرو ابليكيو la même chose، ومن بعد في la fin هاد ال solution هادي نضربوها بناقص حيت انه كان négatif. Voilà، donc هادي solution لي basique اللي اغلبية الناس غادي يديروها. شنو هي ال solution لي plus compliquée ولكن les plus performantes à mon avis؟ حيت هاد ال solution هادي الا لاحظتو، اول حاجة شو شحال كنستعملو تاع ال mémoire؟ كنستعملو كيكون عندنا العدد ديالنا les 32 bits، وعاوتاني من بعد كنديرو طابلو نتاع شحال عندنا من digits، وكل élément في الطابلو راه c'est 32 bits. هذا راه 32 bits، هذا 32 bits، 32 bits. عاوتاني كنقلبوه وعاوتاني كنصاوبو string جديده. يعني شو شحال تاع ال mémoire كناخدو؟ Voilà، donc هادي كتاخد شوية ال mémoire. Donc كيفاش نديرو شي solution les plus intelligente؟ يعني غادي نشدو عاوتاني هاد 1 2 3، وغادي ناخد منها جوج تاع الاعداد. غادي ناخد منها هاد 3 وهاد 12، وغادي نشد انا هاد reverse solution result نحط انيسياليزيها ب zéro، انيسياليزيها ب zéro. Donc غادي نبدا، غادي ندير هاد 3 هذا هو الباقي القسمة نتاع العدد كامل على 10 وحطيته هنا، وهذا غادي يكون هو x. Donc x غادي يتبدل، غادي يولي هي 12. Donc غادي نقسم، نحيد هاد 3 من. 123. كيفاش كدير تحيدها؟ غادي دير ناقص 123 ناقص 3 مقسومة على 10، وهاد 3 هذا خصنا نزيدو ال résultat. Donc غادي نضرب ال résultat في 10 ونزيد عليها 3. Donc 0 في 10 زائد 3، 0 في 10 زائد 3 هي 3. Donc ال résultat تولي لنا 3. من بعد هاد العدد هذا حتى هو نقسموه جوج تاع les parties. هذا هو x جديد ديالنا، غادي ناخدو الباقي، القسمة على 10 هي جوج، وهذا واحد، وهذا نديرو la même opération، نابديتيو ال résultat ديالنا، نضربوها في 10 زائد جوج. 3 في 10 هي 30 زائد جوج هي 32، 32. ومن بعد نديرو la même opération، باقي القسمة على 10 هي واحد ويبقى لنا zéro، نزيدو لهنايا تولي 3 جوج واحد، نضربوها هادي في 10 زائد واحد هي 321. وهنا بما اننا وصلنا لل zéro غادي نحبسو ال programme ديالنا ونديرو return تاع هذا. Voilà، الا لاحظتوا في هاد ال solution هادي راه ما كنستعملو حتى شي طابلو، كنستعملو غير des variables. Donc هذا هو l'avantage. و à chaque fois كيولي لنا عندنا واحد ال x، يعني هاد ال x هذا à chaque fois عندنا واحد ال x، خصنا à chaque fois عندنا pardon، هاد ال résultat هادي كانت 0 3 32، à chaque fois خصنا نقارنوها مع ياش؟ خصنا نقارنوها مع هاد العدد هذا اللي على اليسار، اللي هو 2 à la puissance شنو؟ 30. ولا كان c'est vrai، الا كان كتساوي 2 à la puissance 30، خصنا نقارنو هاد الباقي هذا، هاد البوب، نقارنوه واش صغر من ناقص 8 ولا كبر من 7. الا كان خصنا نرجع automatiquement zéro، حيت هذا هو شنو طالبين هما، لا فات l'intervalle خصك ترجع zéro. Donc اجي نشوفو ال solution الاولى كيفاش كدير تكودا، وعاد نمشيو لل solution الثانيه. Donc غادي نديرو string ديالنا، غادي نديرو x to string، نرجعو x string، ومن بعد غادي نشدو نشوفو واش variable غادي is negative، is negative هي كتساوي شنو غادي تكون؟ هي x اصغر من الصفر. ومن بعد غادي نشدو هاد string ديالنا كما قلنا، غادي نديرو لها غادي نشدو بعدا الا كانت is negative غادي نحيدو من هذيك الناقص، غادي نديرو if is negative. الا كانت is negative غادي نديرو string égale string string à partir de 1، يعني à partir de l'indice 1 نحيدو يعني l'indice 0 اللي فيه moins 1. ومن بعد غادي نبداو الخدمة ديالنا، غادي نديرو واحد variable result غادي نسميها هي string ديالنا، string ديالنا غادي نديرو لها split، نديرو لها split والو string vide، وغادي نديرو لها reverse، ومن بعد غادي نديرو لها join. هادي غادي تعطينا ال solution ديالنا مقلوبة، وحنا بغينا تكون entier، donc غادي نديرو لها parse int. Voilà، donc دابا اللي باقي لنا هو انه الا كانت négative، if is negative شنو خصنا نديرو؟ خصنا نقلبو نضربوها في moins 5 fois moins 5. وفي الاخر خصنا شنو خصنا نرجعو؟ خصنا نرجعو result bien sûr، ولكن مازلنا واحد ال condition وحده اللي خصنا نفيريفيوها، هي ان هنا لفتنا ال border ديالنا، يعني لفتنا هذاك l'intervalle. نتاع 32 bits. غادي نديرو if result اكبر من ياش، من هذا العدد هذا، من 2 à la puissance 31 ناقص 1، ولا result اصغر من ناقص 2 à la puissance 31. Voilà، الا كان هاد ال condition صحيحه غنديرو return 0 automatiquement. تاك تاك تاك، نشوف واش هادشي غادي يخدم. Donc شنو هنايا درت غلط، نسيت t. Voilà، donc ça marche bien، ولكن كما قلت لكم راه كاينه à mon avis كاينه une solution les plus performantes في ال mémoire. هذه هي ال solution الاولى، اجي نشوفوا ال solution الثانية دابا. Donc غادي ندير واحد ال variable سميتها result، غادي نانيسياليزيوها ب zéro، وغادي نديرو while x différent de zéro. شنو هو x؟ x هو هذا، هذا هو x. À chaque fois كنحيدو منه هاد العدد الاول كنانيسياليزيو بهاد ال partie اللي à gauche. Donc وغادي نوقفو الا كان zéro، وفي الاخر غادي نديرو return result. Donc هنايا شنو خصنا نديرو؟ خصنا نديرو هاد البوب هو x modulo 10 و x جديدة égale x ناقص بوب مقسومة على 10. Voilà، donc اش بان لكم؟ انا قسمتهم على جوج، هذا سميتو بوب وهذا هو x. ومن بعد في الاخر كدير result reçoit result fois 10 زائد pop. Voilà، وهنايا خصنا نديرو à chaque fois خصنا نديرو واحد ال condition نشوفو واش فتنا ال borne ديالنا. يعني غادي نديرو result اكبر مناش، يعني اكبر من جوج à la puissance 30، جوج à la puissance 30، ولا result اكبر من جوج à la puissance pardon égale جوج à la puissance 30، جوج à la puissance 30 and الباقي هذاك بوب، داك البوب كبر من ياش من 7. هانت غنشرح لكم هادي. Donc الا وصلنا ال result كيساوي جوج à la puissance 30، هاد البوب هذا خص الا فات 7 donc راه سالينا، خصنا نرجعو zéro، return zéro. نكتبها مقاده. و la même chose خصنا نديروها pour لا كان négatif. غادي نديرو if حانون set، الا كان قل من négatif غادي نديرو عاوتاني return zéro. Donc الا كان result اصغر من ناقص جوج à la puissance 30، شنو درت هنايا؟ Oui، جوج à la puissance 30 or result égal ناقص جوج à la puissance 30 and يعني البوب خصو يكون أكبر من ناقص 8. La même chose اللي شرحت لكم. Donc الا كان هاد ال result هذا كيساوي هاد العدد الكبير وكنا صغر من 8، Donc خصنا عاوتاني نرجعو zéro. Voilà, donc هذه هي ال solution الثانيه. Et ça marche bien. نجي نشوفو ال performance ديالها. Donc كاين شي غلط هنايا، هنايا غلط. Alors هنايا راه غلط، خصنا ندير sur 10 pardon 10، c'est ma faute. Sur 10. Voilà, ça marche. نجي نشوفو submit. كتشوفوا راه يعني هاد ال solution elle est vraiment performante وكتفوت 81% نتاع les solutions اللي كاينين اللي الناس داروا. الا عاودتي plusieurs fois غادي تشوف ان ال performance نتاع هادي vraiment مزيان. Anyways, voilà, donc كنتمنى ان هاد الشرح هذا استفدتوا منه. الا بان لكم عندكم شي solution نتوما من جهتكم partagez في les commentaires، و voilà نشوفكم في الفيديو الجاي. وقبل عفاك ديروا واحد subscribe و like الفيديو، حيت هادشي كيعاون الفيديو ديالي باش انه يبان الناس الاخرين. شكرا بزاف.